والله العظيم انا فديت. الصباح لا مشاكل، العشية لا مشاكل، فهمت؟ تجي القهوة لا تفد. شنو هي الحكايه؟ فهمت؟ والله لا سيتو، فهمت؟ فماشي لا كيلو قهوه، فهمت؟ يطيح زوزه لا كابوسان ولا اكسبريس. والله لا فديت، c'est trop، فهمت؟ هبلتني، فهمت؟ لو كان نشدك انا ما ناكلك انا بسنيه، فهمت؟ ما فهمتش لا كيفاش لا تخدم ولا فقاوه، فهمت؟ ولا كيفاش لا دخلت القهوة هذيا، فهمت؟ اخرج عليا، فهمت؟ سي فوزي، نسيت المنديله باش نهز. يا ودي العف عليا واخرج انا هذايا لا قدامي. السلام عليكم. قلنا السلام عليكم. ونحن لا قلنا لا تلفناكم في الله وماناش لا مجاوبينكم. السلام. يعف عليا في الله المراجع في الله، شحبه لا عندي، تفضل في الله، شحبه عندي من القهوة في الله. تداخل القهوة برسمك شنحب كراس 24 وملف. والله يا حلال انا نعطيك كف في التلاء وجهك لما ندورهولك البيبانه في التلاء. تفضل في التلاء، شنو ولا تحب عندي؟ خويا برسمك اكسبريس ونكته زهر يا راك مقسوم على شطر في التلاء، هذاك اللي ناقصني في التلاء. جايني على قهوة يحب على كابوسان ولا زهر، والله لا كليونات لا كل كاين négatif. باهي OK مش لازم فماشي. يا ودي ما عندنا شيء في التلاء، تحب على قهوة قوم على العصر وحدك لا نقوم على الناصر كاني في التلاء. OK. اسمع لا سيدي، والله لا مريق الجمل هذا لا يعمل 66 كيف يا جمل في تلاها. لا قل لي منين ليك الصنعة في تلاها يا اخي؟ شو عملت قبل؟ والله عصرتك حلوة. يا ودي مشني عامل حاجة كبيرة، قريت médecine ما نجحتش، عدوني عسكر، ومن بعد جينا نفركوا عملنا ثورة. شنو في تلاها؟ اش قلت لي؟ عملت ولا ثورة؟ ومن بعد سمعت بكم انتم البلاد هذيا عاملين ثورة، قلت خلينا نمشي فماشي ماموري تتنفنف هنيا، فهمتني؟ يا ودي البلاد هذه مش اللي مشيت معاها، البلاد هذه في تلاله قسما بالله لا مشات زيزي في تلاله، اكثر شي من قهوة سي فوزي في تلاله، ولات لا مسكره ولا في serveur، اما ما يسالش في تلاله من العصره نتاعك الحمد لله رب العالمين، عصره وتعدت. ايه يا بادرينو، شوف لي العصره ترى. والله في تلاله دمعه في تلاله. تعمل 66 كيف في تلاله. قل لي يا جمل في تلاله، شو اسمك في تلاله؟ تشي. رحمك الله في تلاله. تشي. يا ودي لا رحمك الله في تلاله. يا ودي تشي. تشي الثالثة لازمك تشوفها لطبيبك، يا لا كثرت لها. ايش بيه في تلاله؟ مش الا مشكل، اسمعني يا تشي، يا ودي لا عليه ال risque في تلاله. هاو نعطيك الحكاية قسما بالله لما تفردك وتفردني في التلاله، تولي تتلالي لا بالقهوة وتحل مع الصبح وتسكر مع الفجر في التلاله، وتقف مع ال comptoir وتخرج تسربي، وعندك لا مرة في العام ماشية معايا ليبيا في التلاله. ونعطيك لا 20000 جورناتا في التلاله ماكل وشرب، اما ما سبالة في التلاله، je dis bien لا ما سبالة، ومن غير ما نوصيك في التلاله، عينيك لا كاين نحبهم. اكثر شي اللي من الدلال هذا يزيدك لا زيادة، وعندك في التلاله تشرجي لا تليفونك بلاش لا في القهوة. يا ودي من الاخر عرفتك باش تولي عارف. هيا لا تشي في تلاه، برا الله لا مستعانك في تلاه ولا السعيدة. يا عارف الغالي. علاش فما؟ والصبين عارفي باش تصب عليا ولا ايه؟ والله لا تحشم ولا تحيا في تلاه يا من شهر في تلاه، من النهار الاول تحب على السبان برا كان سببها في تلاه، هيا في تلاه اخدم ولا عف عليا.